السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم بروف سارة. في هذا الفيديو قررت انني نديرو عباره عن تقديم لو رومان ديال لا بواط ا ميرفي. دونك افون دو كومونسي لا ليكتور ديال لا بواط ا ميرفي خصكم تعرفوا بزاف المعلومات اللي كيخصو هذا لو رومان، معلومات اللي غادي تكونوا مطالبين بها في الامتحانات، في القسم، في الفروض، في الامتحان الموحد، وفي اخر سنه في الامتحان الجهوي. دونك تبعوا معايا مزيان. نبغيكم تاخذوا واحد الورقه وستيلو تكتبوا معايا هاد المعلومات لانهم ضروريه وخصكم تضبطوها. اول حاجه غادي نديرو هي اون فيش دو ليكتور لهاد لو رومان لا بواط ا ميرفي. شنو هي اون فيش دو ليكتور؟ اون فيش دو ليكتور هي عباره عن بطاقه تعريفيه. شنو هي البطاقه التعريفيه؟ بحال لا كارت ناسيونال ديال الانسان، كيكونوا فيها المعلومات الشخصيه ديالو، المعلومات الضروريه. هادشي اللي غنديرو حنايا لو رومان ديالنا. دونك لو رومان ديالنا اللي هو لا بواط ا ميرفي غادي نصايبوا ليه اون فيش دو ليكتور، غنحطوا فيها المعلومات الاساسيه. دونك خذوا معايا ورقه وتبعوا معايا المعلومات اللي خصكم تكتبوا، تنوطيو، تكتبوهم وتحفظوهم مزيان باش تخدموا بهم في الامتحانات باذن الله. فوالا، اول حاجه خصكم تعرفوا في الفيش دو ليكتور لو تيتر دو لوفر. غتقولي فوالا احنا عارفين لو تيتر دو لوفر، هذه كيسيون بانال، مي خاصكم تردوا البال لواحد الحاجه اللي هي ضروريه. شوفوا معايا لو تيتر لا بواط ا ميرفي. دونك شوفوا كيفاش كتبنا بي ماجيسكول، اي فوقها اكسون شابو، ام ماجيسكول، اي ميرفي على فان باس. دونك حاولوا تضبطوا لو تيتر. دونك حشومه نهار الامتحان تكتب لو تيتر غلط، خاصنا نضبطوا لو تيتر مزيان. دونك لا بواط ا ميرفي. لوتور ديال هاد لو رومان لا بواط ا ميرفي، الكاتب ديالو هو احمد الصفريوي. احمد الصفريوي هو كاتب مغربي، سي ان اوتور ماروكان. هاد الكاتب ديالو خصنا نعرفوا عليه بعض المعلومات اللي هما بساط. اول حاجه هي لا دات اي ليو دو نيسانس، يعني تاريخ ومكان الازدياد ديال احمد الصفريوي. احمد الصفريوي تزاد en 1915 à Fès. Date et lieu de décès ou la date et lieu de la mort. Donc امتى توفى احمد الصفريوي والمكان اللي توفى فيه. احمد الصفريوي مات في 2004 غابة في الرباط. هاد المعلومات خصكم تعقلوا عليهم مزيان، نهار الامتحان كتكونوا مطالبين بهم. ايضا الاستاذ يقدر يطالبكم بدوطخ اوفر دو لوتور. هنا عطيتكم 3 ديال لي زوفر، نتوما عقلوا غير على جوج بارك عليكم كافيين. لو شابولي دومبر، لا ميزون دو سيرفيتود، لو جاردان دي سورتيلاج. دونك هاد لي رومان هادو دي رومان روايات اخرين كاتبهم لوتور، والاستاذ اولا في الامتحان الجهوي كيقول لك عطينا جوج روايات اخرين ديال لو ميم اوتور، ديال نفس الكاتب. انت حاول تحفظ جوج من هاد اللي عطيتك انايا. ندوزو لواحد اخرى، لا دات ديكريتور. امتى تكتبات هاد لو رومان ديال لا بواط ا ميرفي؟ امتى تكتب في 1952. دات دو باروسون، امتى تبوبليا؟ حيت لا دات ديكريتور ماشي هي لا دات دو بوبليكاسيون. نقدروا نكتبوا واحد لو رومان في واحد لا دات، مي ما نديروش ليها البوبليكاسيون في لا ميم دات، تقدر تبوبليا ابخي، نديروا ليها النشر ديالها من بعد. دونك احمد الصفريوي كتب هاد لا بواط ا ميرفي في 1952 ونشرها في 1954. شنو لو سيكل اللي كانت فيه لا بواط ا ميرفي؟ كانت في الفانتيام سيكل. دونك كتبات في 1952 راه هو لو فانتيام سيكل. ديما كنزيدو السيكل على لا دات اللي عندنا. 1900 هي لو فانتيام سيكل، 2000 هي لو 21 هي 21 الفانتيانيام سيكل، 1800 هي 19 سيكل. نومبر دو شابيتر. دونك هاد لو رومان لا بواط ا ميرفي شحال فيه من شابيتر؟ فيه 12 شابيتر. durée du récit. هاد لو ريسي ديال لا بواط ا ميرفي كامل دار في 3 سيزون. شنو هي 3 سيزون؟ 3 ديال الفصول. عندنا الفصل الاول غيبدا في فصل الشتاء،
من بعد ليتي الصيف اي لو برينطون فصل الربيع. دونك القصه ديالنا كامله كتبدا في ليفير وكتسالي في لو برينطون، كتبدا في فصل الشتاء وكتسالي في فصل الصيف، فصل الربيع عفوا. لو جونغ ليتيرير، شنو هو لو جونغ ليتيرير ديال لا بواط ا ميرفي؟ سي ان رومان اوتوبيوغرافيك، هي عباره عن قصه بحال كنقولوا سيره ذاتيه، كتكون مكتوبه بلو برونون بيرسونيل جو. عندنا ان فان كونت لو كورون ليتيرير. شنو لو كورون ليتيرير اللي كتنتمي ليه هاد القصه، هاد الروايه ديال لا بواط ا ميرفي؟ كورون ليتيرير هو لا ليتيراتور مغربين ديكسبرسيون فرانسيز. دونك هادو هما المعلومات اللي خاصكم تضبطوهم وتحفظوهم مزيان وديروهم اون فيش دو ليكتور. ديما ديروا عندكم واحد الورقه اون فيش كارطوني ولا خذوا غير واحد البابي من الكتاب ديالكم وكتبوا فيه فيش دو ليكتور ديال كل رومان. هاد المعلومات كاملين خصهم يتحفظوا باركور، دائما كتكونوا مطالبين بهم. نعطيكم واحد ليكزامبل كيفاش كتبوزا لي كيسيون. شوفوا معايا هاد ليكزامبل، كيتحط لكم بحال هاد الطابلو نهار الكونترول في القسم، سواء في الموحد اللي عندكم سواء في الريجيونال، ضروري كيتحط لكم هاد لو طابلو. هاد لو طابلو كل مره شنو كيتطلب منكم؟ بعض المرات كيقولك عطيني لو تيتر دو لوفر، لو نون دو لوتور، جونغ ليتيرير، اوتر رومان ديال لوتور. يقدروا يقولوا لنا باغ اكزامبل شنو هو لو كورون ليتيرير، شنو هو لو سيكل اللي تكتبات فيه. حنا عرفنا سي لو 20 سيكل. يقولك باغ اكزامبل شحال لو نومبر دو شابيتر. يقدر يقولك باغ اكزامبل شنو هي لا دات دو نيسانس ديال احمد الصفريوي ديال الكاتب. داكوغ. دونك هما كياخذوا لكم 4 من هادو من هاد الفيش دو ليكتور كامل اللي شفنا وكيحطوهم لكم، نتوما خصكم تجاوبوا على هاد لو طابلو. اذا كنتي عارف لا فيش دو ليكتور دونك اوتوماتيكمون غادي تعرف تجاوب على لو طابلو. كل بارتي عندها 0.25، دونك هي نقطه. ما تحقرش نقطه باسكو المعامل هو 4، دونك نقطه كتضرب في 4 كتولي عندك بحال 4 النقاط. ما نحقروهاش هاد 0.25. ابري هاد لا فيديو غادي نشوفوا لي بيرسوناج. شنو هما لي بيرسوناج اللي عندنا في ليستوار كامله، ناخذوا اون ايدي عليهم، اون بوتيت ديسكريبسيون. نبداو بلي بيرسوناج برينسيبال، ندوزو لي بيرسوناج سيكوندير، شنو هي لا ريلاسيون بيناتهم. هادشي كله غادي نشوفوه في الفيديو الجاي. كنتمنى نكون فدتكم بهاد لا فيش دو ليكتور. خليو لي كومونتير في الاسئله ديالكم، ديروا جيمي ابوني باش يطلعوا لكم لي فيديو. ميرسي.